شلون ما وافق؟ عريس لقطة. دا احكي صدق. ايش رايك انت؟ اكيد لا. طبعا لا، اصلا حتى ما دا اتذكر وين عايش، مو ببالي الموضوع. لا، انا من جايب لك عريس. يلا، دام من طرفك بيها الخير. والله ما دا شاطر. كافي، لا تلح. دا احلف الله. مو طوختها شوي؟ العريس اسمه امير سامي، مصمم يموت، كم يوم وراح يتخرج من هالجامعة ودا يدور على وحدة حلوة. كافي، لا تلح. دا احلف الله. مو طوختها شوي؟ العريس اسمه امير سامي، مصمم يموت، كم يوم وراح يتخرج من هالجامعة ودا يدور على وحدة حلوة وتخبل، عيونها كبار وعندها غمازة، والأهم من هذا كله إنه هي تحبه ومخبلة. أنا مخبلة؟ لا، وين اكو، انت الخبال بنفسه. أقول لك يعني هالمكان مو مال هاي السوالف، okay؟ نحكي بعدين. لا لا، صدق والله اريد اتزوجك، شنو، ما توافقين؟ استحيت كلش والله، احس سخنت. يلا bye.